قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اثنين يكرههما ابن آدم، يكره الموت، والموت خير للمؤمن من الفتنة، ويكره قلة المال، وقلة المال أقل للحساب. الحديث صحيح في السلسلة الصحيحة عند الإمام الألباني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وهناك حديث آخر يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك صلاة واحدة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله. عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان كان يقيم الليل فترك قيام الليل. صحيح الإمام البخاري. هذه وصية من رسولنا صلى الله عليه وسلم بالحرص على قيام الليل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ردته الطير عن حاجته فقد أشرك. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من الدجال. صحيح الإمام مسلم. عصم من الدجال يعني من فتنة المسيح الدجال اللي لسه هتظهر في العلامات الكبرى الأيام القادمة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال إذا خرج من بيته: بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، يقال له كفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صحيح الإمام مسلم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تكرهوا البنات فإنهن المؤنسات الغاليات. الحديث حسن صحيح في السلسلة الصحيحة عند الإمام الألباني.